هزار شادوغلو، ميران بيكون ابنك. هدف عزيزي انها تحاول تخليك تقتل ابنك. ديلشا ابني انا وانتي. رح تندم كتير يا ميران. ميران مانو حفيد عيلة أصلان مثلي. رح أكشف هالسر وأنهي هالانتقام يا جيهان بي. زهرة الثالوث، الخميس 7:15 المساء على LBCI.